الفيديو ده بمناسبة كوباية الشاي اللي على المكتب هناك. حابة اقول لكم ازاي خلي الطفل ما يشربش شاي كتير، لانه الشاي ضرر عليه، هيسبب نقص حديد، هيخليه ما ينامش، حاجات كتير. آه، اعمل ايه؟ لو انتوا حتى بتشربوا شاي كتير قوي في اليوم، ولادكم شايفين ده وعايزين يقلدوا، الحل في الموضوع ده هو الاستبدال. يعني وانا بعمل كوباية الشاي هعمل لابني نعناع، ينسون، كركديه، وحسسه ان ده مشروب مميز بقى، وان هو ده مخصوص عشانه. مرة في مرة هيتعود. لكن مش حل ان انا كل ما اجي اشرب كوباية شاي ادي لابني شوية يدوق. اصل هو بيحب الشاي، اصل هو والله بيفضل يعيط. لا، مش حل. انا ممكن اديله مره، بس ما اديلوش كل مره. ما يتعودش ان ده حق خلاص، ان انا باخد جزء من كوبايه شاي ماما وكده. الحل في حاجات كتير هو الاستبدال. عايز تستبدل حاجه سلبيه، استبدلها بحاجه تانية ايجابيه على طول تحل مكانها، لانه ما ينفعش نسيب المكان فاضي. ده في حاجات كتير كمان، مش مع الاطفال بس، معانا احنا ككبار. حبيت اوصل الرساله دي، وإن شاء الله تتابعوا بقى القناة وتستفيدوا من الرسائل الباقية اللي هتلاقوها على القناة. شكرا ليكم، سلام عليكم.